بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تشملنا يوم الجزاء بالرحمة والكرامة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثقل بها ميزاننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثبت بها على الصراط أقدامنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تدخلنا بها جنات النعيم بلا حساب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبيح لنا بها النظر إلى وجهك الكريم مع الأحباب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تنحلنا بها حب آله وأصحابه أجمعين. اللهم نتوسل إليك بسيد المرسلين وشفيع المذنبين نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم بحرمته عندك وبقدره لديك نسألك الفوز عند القسام ونزول الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء ونحن عبادك الضعفاء. لا نعبد سواك ولا نطلب إذا مسنا الضر إلا إياك. فآمن روعاتنا وأجب دعواتنا واقض حاجاتنا فاغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. يا رحيم يا كريم يا حليم وارحمنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نعم النصير يا علي يا عظيم يا عليم يا حكيم. اللهم إنا عبيدك وجند من جنودك متعلقون بجناب نبيك متشفعون إليك بحبيبك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وأرض عن آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تشملنا يوم الجزاء بالرحمة والكرامة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثقل بها ميزاننا.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تثبت بها على الصراط أقدامنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تدخلنا بها جنات النعيم بلا حساب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبيح لنا بها النظر إلى وجهك الكريم مع الأحباب. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تنحلنا بها حب آله وأصحابه أجمعين. اللهم نتوسل إليك بسيد المرسلين وشفيع المذنبين نبي الرحمة وشفيع الأمم. اللهم بحرمته عندك وبقدره لديك نسألك الفوز عند القسام ونزول الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء ونحن عبادك الضعفاء. لا نعبد سواك ولا نطلب إذا مسنا الضر إلا إياك، فآمن روعاتنا وأجب دعواتنا واقض حاجاتنا فاغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. يا رحيم يا كريم يا حليم وارحمنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نعم النصير يا علي يا عظيم يا عليم يا حكيم. اللهم إنا عبيدك وجند من جنودك متعلقون بجناب نبيك متشفعون إليك بحبيبك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وأرض عن آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.